اليوم عندنا هذا الشراب اللطيف، شراب البروسبان أو الشراب بالورقة. يعتبر واحد من أفضل الشرابات المنتشرة حاليا، حيث أن هذا الشراب فعال جدا لعلاج أعراض الإنفلونزا والسعال الرطب، قحط البلغم، ويوسع القصبات الهوائية. يناسب جميع الأعمار من الكبار والصغار. يؤخذ بمقدار ملعقة طعام 3 مرات يوميا بعد الأكل. لا ينصح بهذا الشراب للنساء الحوامل إلا باستشارة الطبيب المختص. دمتم في صحة وعافية.